مساء الخير. اليوم حبيت أتكلم لكم عن عطرين صيفيين. طبعا هذيل أنا شاريتهم مع المجموعات اللي أول اللي قلت لكم بعض العطور فاسدة صارت لأني خزنتها مدة طويلة، وهذه العطور اللي عندي. فأنا راح أقول لكم عن هذه العطور، مو يعني تشترونها، اللي ما يعرفها يروح يشمها بالمحل ويتأكد من الريحة إذا بتعجبه أو لا. Okay، Rose Gypsy من collection Dior، رائع رائع رائع، صيفي يعني لآخر درجة، unisex، ممكن يكون أنثوي، غالب عليه إنه يكون أنثوي جدا جميل. Okay، هذا المهضوم حقهم عندي لأن أنا ما استخدمتهم إلا يوم طلعتهم الفترة اللي طافت. ومن Replica هذا عطر، خلنا نشوف شنو عطره، Style Flower Market كنا اسمه، أنا ما أدري وين يحطون الاسم بس أعتقد هذا هو. جدا جميل لفصل الصيف، هذه عطور صيفية، استخدمتها يعني الفترات اللي طافت. هذا بالذات، عطور ديور للأسف كنت حاطتها وناسيتها، بس ضروري تجربون Rose Gypsy، جميل جميل جميل.